عسلامة ومرحبا بكم. اليوم باش نعملوا ان شاء الله مع بعضنا طاجين سلك. توا هذا السلك هو فيه، وهذه البطاطا نقلاها. هذه المعدنوس. توا حضرت البطاطا والسلك ها هو فورته، وهذا المعدنوس، معدنوس ما يفورش. وتوا حطيت العظام، حارتين عظام، ها حارتين عظام خلط بها، وبعد اللوحة ناكل خميرة. وتوا باش نحطوه في الفور على 180 درجة 35 دقيقة. وتوا طاجين نحضر، نودكم ما نشهيكم.